اهلا وسهلا بكم في zapping 9 مساء. كالعادة نمر مباشرة لل news. نوع جديد من الحرقة ظهر في الاسواق، ارخص واضمن. لامبادوزا. بعض طياري الخطوط الجوية يعملوا في سوايع زايدة في حنبعل. على منشأة من أهم طلعنا متحضرين قدام الفرنسيس كي يجيهم ال soldes. De Villeneuve d'Ascq à 7h30 avec nous, avec l'ouverture de ce magasin et Catwoman في التلفزيون تحكي على برامجها الثقافية والاجتماعيه. الحلقة اللي عملت الضجة هذه حلقة البرود الجنسي. نمشيو سنوات التالي وايام دراستنا في ال collège، وين كنا نستناو الاشهار. مالوش ريح. كنا نفرحوا كي تجينا المقدمه، على خاطر بعدها يجي الكابتن ماجد، وكنا نعدي وقت فراغنا نكور ولا نلعبوا بالزراب. لكن اكتشفت الايامات اللي الامور تغيرت شوي. الشباب الكل يتكيفوا المخدرات، كان شي يعملوا هذه تحليل في الليسيات الى حيوت متكيفه يلقوهم. يجي تلميذ يدخل شارب لل classe. عادي جدا. سيبوها لنا بالله، سيبوها لنا، راه الشباب مقهور. المدارس باظت يا جدعان. نمروا للسيد حامد الهمامي، اللي اكتشفنا في كلمة القاها خلال اجتماع حزبي انه عنده روح دعابة. خذ اللي قصد سميه مجلس تاسيسي، لكن الكبه بتاع البرودو سميها لي محرزيه. قالوا ولدكم، قالوا ما لهمش. بعد اللي صار البارح السيد المنصف المرزوقي في سيدي بوسعيد، دل كل التصريحات والتدخلات التلفزيه انه في 2013 السيد الهاشم الحامدي باش يوصل للحكم. شكرا لك. معز، اعطيك انت سبق صحفي. واضح. انت هذه الليلة تتحدث مع رئيس تونس المقبل بعون الله تعالى من الدور. كنا نهديو له هالفقره على ما ياتي الواحد يوليش في 2014 مستشار ولا حتى وزير. لا اله الا الله والفرح واتانا. هشتكنا وبشتكنا يا ريس. انا في العادة نلعب وسط وهجوم. ده انت رئيس والنعمة كويس. اخر الاخبار بتاع تونس كلها نشوفها في الكمبيوتر. هشتكنا وبشتكنا يا ريس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.